FM. الكلمة ليك. شكون نحكيو احنا؟ عاود لي ديما نفدلك ونرجع في ساعه. bref، كنت تحكي على على فوني، على عصابة فوني، عصابة معناها نركز على كلمة عصابة فوني. ياخذوا لك دمك، معناها تعطيهم دمك وقول لهم بيعوا بالفلوس ويرقدوا لك شماته، فهمتني؟ فوني تقول لك باش حدك تصورك في الشارع. انا عملت des panneaux géants وعملت معناها خدمت خدمة كبيرة برشا، خاطرني مانيش تبع عصابتهم. انا ما نخدمش لصالح فوني. انا عندهم عصابة نتاعهم كل اربعة خمسة فنانين كل ديما تسمعهم في موزايك، خاطر كان عمرك تسمعني في انا يقول انا على لساني ما قلت انت موزايك، ما تخافش، معناها عيب على مسؤوليتي. انا عمري انا في موزايك ديما يحطوا حتى ال promotion في المحلات، كي في المحلات قلت لهم ما عادش تحطوا في حتى الا هذيك، رجعوا تحطوا فيها، معناها ياخذوا مني الملايين باش يعملوا publicité من المحلات واغاني مش باهيين. كيما نوفل سبونج بوب، نوفل الورتاني قال لهم شمس حتى مش مقتنع بفنه، بابا عجبك الشيء اللي تجيب فيها؟ هو منشط اباحي مسميه هنا نوفل الورتاني راهو، فهمتني؟ نركب البوصه تعنيق في البرنامج نتاعو، الناس ولا واحد يحط صفيه قدام وجهه باش يتفرج فيه، والله نركب اللي يسب هو، ربي يهديهم حسيلو. Cap FM. الكلمة ليك.